السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونجور. عندنا اليوم واحد البايلا اون بايلا اسبانيول. البايلا كانوا كيديروها صبليون بكري، داكشي اللي كيشيط ليهم الماكله ديال 10 ايام ولا 15 يوم كيجمعوه كله في واحد البلا كيخلطوه مع الرز. هذه هي لا بايلا، وداكشي اللي غادي نديرو حنا اليوم. انا غندير واحد الكميه كبيره اللي غادي نفرقها على الناس اللي حواليا، العساسه وكلشي في سبيل الله. دابا عندنا هنايا الحوت، عندنا البانكا، الحوت ديال البانكا هذا. غديروا الحوت اللي بغيتو، الكالامار، كروفيت، غديروا معها الدجاج. المهم المقادير كلها راه مقيده. عندنا بلح البحر، ليمون، الروز، مطيشه. هنايا عندنا الخرقوم، البزار، الزعفران، الشعره ضروري يكون، الملح، الهريسه، واحد لو كوب. هنا عندنا جميع الخضار. هنا عندنا البصله. هذه غادي نديروها في لو بلا اللي غادي ديرنا لو بويون باش غنبقاو نسقيو لا بايلا. فيها جميع هادشي، فيها البصله، مطيشه، عندنا هنايا اكليل الجبل، اللوريي، دوك العشوب، هنا ثومه، واحد الكنور ديال كاع اللي عندكم، مطيشه ديال الحك، واحد لو كوب هنا اللي عندكم، قشور ديال الحامض. هذا غير باش نعطيو البنه. غنديروا فيها قشور ديال لي كروفيت باش غادي تعطينا البنه باش غنبقاو نسقيو البايلا ديالنا، ما تسقيوهاش بالماء. عندنا البصله، عندنا الحامض للتزيين، عندنا القزبور ومعدنوس. فوالا هادو هما كلشي راه مقيد عندي. تو اي انسكري دون لا بواط اون سو دو لا فيديو. دابا هنا عندنا جوج كاسرونات، دو كاسرول افيك دو لو بويون. Ici je vais mettre les moules et l'eau des moules on le jette pas. دابا هاد الماء ديال الليمون ما خصكمش ترميوه، هذا هو الماء اللي غادي ناخذو به باش نسقيو لا بايلا. La sauce ici, l'eau bouillon qui est là, c'est pour servir à parfumer le bouillon qu'on va mettre au paella. هادو القشور ديال لي كروفيت. فوالا عندنا قشور ديال الحامض، عندنا البصله، تقدروا ديروا الدجاج، ديروا عظومه ديال الدجاج. هنا الثومه، هنا كنور، هذا سميتو الزعفران، لوريي، بصله، حامض، كنور دو ليغوم، ثوم، هذا مطيشه، وزريرعات ديال الزعتر وفليو، كلشي المنسمات ها هما هنايا. هادي دابا هاد الماء غادي نصفيه، وهو اللي غادي نبقى نسقي به البايلا ديالنا، هو الماء ديال الليمون. دابا هادو لي كروفيت ديال التزيين كنطيبهم بشويه ديال الزويته، كنطيبهم بوحدهم، كنحمرهم. هادو اللي غنزينو بهم البايلا ديالنا. هذا راه لو بويون اللي درت قدامكم، لو بويون pour parfumer notre paella. Ça c'est les crevettes pour la décoration. Ici je fais dorer mes morceaux de poulet à part, juste un petit peu les faire dorer et on se trouve après. انا درت الفلفله ديالي هنايا كتقلى واحد شويه مع البصله مع الفلفله الحمراء. Voilà, je fais dorer un petit peu les oignons, les poivrons pour gagner un peu du temps. Je vais arroser avec le jus. Ça c'est le jus. Je vais mettre de l'ail. Je vais mettre un verre de l'huile d'olive. Je vais mélanger le tout. غادي كلشي غادي نخلطو دابا. نزيد شويه في العافيه. دابا غادي نزيد الرز ديالي. الرز ديالنا اللي سنقول الرز ديالي.
هذاك الشيء اللي كيشيط لكم في الاسبوع، اي حاجه حتى السوسيس الدجاج اللي شاط لكم ديروه في هذا البلا هادي. tout le reste de la semaine qui vous reste vous réalisez un plat de paella très facile. Vous les laissez un petit peu comme ça. Je vais rajouter les petits pois et les carottes. En rajoutant de la sauce. Ça c'est le bouillon des crevettes et des moules. هذا هو داك لو بويون المراح اللي خدينا من بلح البحر ومن لي كروفيت، هو باش حنا كنسقيو باش ما تجيكم شي باسله. دابا داك الكنور غادي قاصح هذاك، غادي ندير هنايا الخرقوم، غادي ندير البزار، غادي ندير الزعفران. نورمالمون الا بغيتو تفزقوه في الماء فزقوه في الماء والميها ديالو ديروها. لي بيكون لو سيل و تو ميلونجي. هذا غادي ديروا له هكا باش كيعطيكم شويه اللون. ديروا المطيشه مع المطيشه كونسونطري، طوماط افيك طوماط كونسونطري. كتحركوا كل شيء، نتوما كدوروها باش كطيب من كل جهه. ودوقوا ديما بقاو تدوقوا. دابا غادي نصطف طريفات ديال الدجاج، غادي نحط طريفات ديال الدجاج. نحط طريفات ديال الحوت، ها الحوت كلشي الميلونج كله يتحط. غديروا الحوت اللي بغيتو، ما كاينش شي حوت هنا خصوصي، ضروري ديروا داكشي اللي بقى عندكم. اللي بغات دير البايلا غير بربعه من حاجه راه تقدر ديرها، راه ماشي ضروري ديروا هاد الكميه كامله. بلح البحر وداك الشيء هكا. انا كثرت فيها لي كروفيت، تحطوا الكالامار ديالكم بحال هكا. غادي نبقى نزرب واحد شويه. Tout est clair devant vous, il n'y a rien de compliqué. On dépose tous les ingrédients qu'on a. Vous pouvez mettre ça au milieu comme décoration, c'est très joli. Pour les 2 poivrons. On va mettre le persil. On va mettre ça, les poivrons aussi, n'importe comment, comme vous voulez. سبحانك يا جليل، أنا ديما كنقول سبحانك يا ربي سبحانك. Je vais arroser. Faut pas mettre de l'eau. Toujours le bouillon
ديال لو كروفيت وديال الليمون. On va finir par mettre les crevettes comme décoration. Il faut mettre le jus. Et je vais mettre les citrons vite fait. ديروا الحامض ديالكم، راكم شي باين الفوال ديالكم بقاو تكحتوه بحال هكا. دابا غادي نعري على البايله ديالنا. انا غطيتها بهذا الكاغيط هذا، غادي تنقصوا عليها العافيه. انا دابا عاد جهدت عليها العافيه باش تنشف شويه، ولكن ملي كطيب خليو العافيه قليله. vous laissez le feu très doux pour que le riz ne brûle pas. À la fin, vous rajoutez 2 cuillères de citron, le jus de citron. Moi j'ai goûté, il manquait un peu du sel. On va mettre un peu de sel. Il faut surveiller le plat. À chaque fois vous arrosez avec le jus. À chaque fois vous la tournez à chaque fois comme ça. شويه بقاو تدوروها حتى تنشف لكم وتشوفوا الرز ديالكم طاب. صافي لو بلا غتكون موجوده بالصحه والراحه. هي بدات كتنشف. اللي بغى يدير حامضه كلها يدير العصير ديال الحامضه كلها، راه كتجي زوينه. celui qui veut faire un jus d'un citron à la fin, c'est très bon, ça donne un goût délicieux. Voilà, notre plat il est fini. Voilà, notre plat de paella est prêt. Elle est très délicieuse. N'oubliez pas de diminuer le feu pendant la cuisson. ما تنساوش تنقصوا منها العافيه. كتمنى ديروها وتخرج لكم بحال هكا. ما تنساوش تعصروا عليها حامضه في الاخر، راه كتجي واحد المذاق رائع. وكنتمنى لكم رمضان سعيد ان شاء الله. au revoir.